أزول مرحبا يسون ياسين ونس الفرح ذم تغير غروني وكنيا وندارنو la recette تاجدت un plat traditionnel kabyle نخدميت ذي الفروح ما نسى الفرح que ce soit الختانة نغ الزواج نغ نسفايات مالو غين وراش على كوي profiter l'occasion سرسها وند la recette en détail اكاكيا وين يسان الفرح اثي دي سوج هذا تدو مربي الفروح لنا غير كلي. غير غارون البلايا نسكسو تاسيلت نسوج ذاختي دنكيني ذي الفال إمي يحيى مي عاكد ميستي وستي parce que سمانة جالس ميمي خثنن صافي سوج ذاختي ذي الفال ان شاء الله يا ربي هيد وكن يعجب. d'abord دي سكسو تاسيلت نكيني في سكسوني ما تيوستي ثمقرات bien sûr comme d'habitude تلي انا ما وند ونخدمت اسقيني نتا تخمد اسقيني كيني خماد سكسو ذاكي ذي سكسو تاسيلت اتطفم او تفكا la recette ذات كان يفاسني وذات la méthode زرا بلي كطاسيك تكون سكسو تاسيلت ما وديني سكسو كيكسهيان سكسو تاسيلت اتطفم ولا نايماس اترم ثالثني ذا ساون تزوراتني تدارم ذا وتر اسدانا مشي طاحي طرقاقني بول normal سيسينا تفهم تسيخ سم وتسايا سكسو نون وحال ما يغي زور شوية شوية تسيخاسم اما كهتويم تسيخاسم كان شي طاح شي طاح حال ما يويا سيسينا تساديم ذوك غرفال الزوران غرفايا الزوران ومن بعد سيسينا مي تسفهم فالكوكسني ومن بعد تسيفم صغرفاي ني ويسين انا كنا نقرا صغرفاي وقشار ماشي ذا نجمع غرفاي وقشار سيسينا دينا وندي فاغ سكسو تاسيلتنون اشكيت. المهم ذي فاسن نون ما فتيم ثبات كان مكا خدمة زريغ بليك اطارا يوسيم بعد متوايا مي يوي ذاين صافي لا خصك ورا يوكلي سيسينا تسيخ تخدم تسكو مسورا باش ودي هي يعطيك عرضي الزولان. حبيباتي هنايا جبت لكم طريقة فتل بركوكس ولا سكسو تاسيلت بالطريقة المفصلة. هنايا تحكموا الفتلة حنايا نقولوا لها ثفثلت رقيقة نطلعوها للفوق والخشينة نطلعوها نخلوها في وسط الجفنة ومن بعد نزيدوا لها شوية السميد المتوسط ومن بعد نبداو نشمخو شوية شوية بالماء حتى نشوفو حتى نكملو كامل هذاك السميد والفتلة. ومن بعد خاطرش كي نديرو الماء يتشمخ ومن بعد نحكمو شوية السميد المتوسط نجوزوه كامل على هذاك اللي فتلناه ومن بعد نجوزوه في السيارة الخشين كامل هكذا باش هذاك البركوكس تكون كيقرانيا ذي تكون متساوية. voilà نجوزوه كامل في هذاك السيار الخشين كما راكم تشوفوا. انا دائما نعاود له المرة الثانية باش نتجنب هذوك الحبيبات الخشينه باش يجي لي السكسو تاعي متساوي كل حبه قد اختها. voilà انا دائما نعاود له مرة اخرى هكذا ومن بعد نجوزوه في السيار الثاني اللي هو حنايا نقولوا له العربية تاعي سمحوا لي انا حنايا نقولوا له الغربال تاع قشار ما على باليش بالعربية هذاك المتوسط اللي تجي تحت هذاك الخشين. voilà نجوزوه كامل فيه هذاك هو سكسو التاسيلت تاعنا يجي ما شاء الله كل حبه قد اختها. لو كنت تتبعوا الطريقة تاعي على بالي بليك تولوا كامل محترفات في سكسو التاسيلت ولا في البركوكس. voilà داوذا غني غد ميتسادم غرفين الزولان ومن بعد سيسينا كني تاوذ غاس toujours la deuxième fois ايوا كني يتفخ ثاقيتي ستاذي كل ثاقيت قد ولتماس مولتماس خاطر ميلا يوم بوفريد كان دينا لا تثاقين دي تعدين تيزولانين mais par contre ماز داوض دينا ثاقين ني تاذايت après تمحصم شوية تمحصم باش يمكن تفرن ثاقين ني وذي يكون كنا قراصه ذي يكون سكسو تاسيل تنوان ودي فاغ يضور ودي فاغ الشكل. voilà ما كتسوايم داكي يبان ضرقاق c'est juste la caméra، sinon يفغد سكسو تاسيلتنا اشكي ثقة ديال. voilà نكمل ودناود ما تبغى ما تديك مطاس juste تسيفي مثفتلتني ارقاقة تسايم تساون زورا تفتيم فلاس امشي كني ونتفتيا غامزوالوني. voilà يقد تساعدي مو تزوي مليح وكني ديفا سكسو تاسيلتنون يا ديال كلي. voilà حبيباتي كي تجوزو في السيار الخشين لازم تمحصوه، نحنا نقولوا نمحصيت نمحصيت باش هذاك الحبيبات تجي مدورة وتجي كل وحده قد اختها كما قلت لكم. ومن بعد نجوزوه في السيار المتوسط ويخرج لنا سكسو تاسيلت كما راكم تشوفوا. امشي وندني كيني في ثياب ثي وسبود اسقيني اسقيا كامشي نخدم 5 sauce blanche نطف البصي يا ناس بارتي تيجا ديال la chaîne وين يبغى هذه هواية en détail كنقارن اذ يغاي اذ هواية en détail خمارتي déjà اسقيا كاع مشي تخدمها mais الا كلا تسوغ الحاجة bien sûr. او نديني خدمة ديك يفصي قيا ديك ثقيه ديك ال poulet parce que ماشي كي هيدي خدم ثقيه ديك ال poulet très bien ثريس الزيت وبعد سيسينا ثريس قرن ثريس الكمون parce que سكسو تاسيلت تحمي الكمون ثريس راس الحانوت ثريس شوية فيه بركان وتجا ثقيه très bien ميك قيا ياكني très bien ثريس اوفتيا نكون نقراس اوفتيا ذاكي ارثيني ونهوان نكون نريس لوفيا القبايل d'abord نسيت اردن نسيخ ساختن دقياث من بعد سيختن اكو دغني يعني غاس نريس الحمص بعد مي من بعد نجا ثبوان. voilà نريس نما نجا كلشي بوا ذاكي كلا نقصقيا كي نسكسو الداس. حبيباتي كي نكملو الفتيل نجوزو هذيك المرقه. في هذيك المرقه نحتاجو الدجاج نقليوه مليح مع البصل، نزيدو له هذوك التوابل، شوية فلفل كحل، شوية كمون، وشوية راس الحانوت، نخليوه كامل يتقلى، نزيدو له شوية زيت ومن بعد نزيدو له هذيك الحبوب الجافه. انا درت ارذن الشعير ومع واسمو الحمص ولوبيا تاع القبايل، لوبيا من العيون. هذوك الشعير شمختو في الليل ومن بعد خليته يتغلى، ومن بعد كي تغلى طاب زدتو في هذيك المرقه مع هذيك اللوبيا، لازم تغليوها باش تروح لها هذيك الكحوليه، ومن بعد تزيدوها في المرقه وتخلوها تطيب. هذا ما كان نمرقوها ونزيدو الحمص والملح، هذا ما كان ونخلوها الطيب. هنايا بعد ما كملت هذاك الكسكس حمصته نقاس، نكون حنايا بالقبايله نقولوا اثنا محص محصتو ماشي حمصتو، خاطر حمصتو في النار، محصخ محصتو هكذاك محقتو بيديا، على باليش الكلمة ما تضحكوش عليا. درت في يديا شوية زيت باش هكذا هذاك السميد اللي لصق في الكسكس يطيح كامل في الغربال، من الغربال كما راكم تشوفوا. الغربال استخدمت الغربال المتوسط، غربال وقشار نغد ذاكيا اثنا محص، ومن بعد سيسينا اثن ساديك وغربال خمر يفاسني شوية الزيت ايوا كني غاثرا غادي فورا فورو امزوالو. voilà يسهل ماضي ماضي ثبات كان وين نفهم على ذاك يغي سكسو تاسيلت كيفية فات سكسو تاسيلت ولا بركوكس تفهم en détail. voilà هاد كمية غاثرا وكذي السفا وثلا غادي فور سينا دوغايا غتولي ما كثر ما خاطر ارض من سكسو تاسيلت خويا في سكسو. voilà حبيباتي هنايا بعد ما كملته كامل حطيته يفور. voilà كما راكم تشوفوا كي يفور نوليو باش نرضموه نرضم، والطريقة تختلف، تبعوني وتشوفوا كيفاش نرضموه. voilà هنايا كي نحيوه من الكسكاس لازم نوجدو هذا الشيء كاين فيه البصل وكمون شوية ملح وشوية زيت الزيتون. بهذا لازم نشمخو الكسكس ويجيب يعطي له واحد البنه. ما شاء الله حنايا بهذا الخليط باش نردمو الكسكس ويخرج بنين وما شاء الله. ميدي فورا فورا مزوالو نكوني تاكيد la méthode نا نكوني كواث الدوالا مشي نردم سكسو تازلت نعض ذي تدارتي bien sûr كي حفظه اتطفى مية في طرابيم شوية زيت وزمور شوية الملح اكل الكمون كنا نقار سكسو تاسيل تتحمي الكمون سينا اطار ميس شو تسحيو مالا خاص تاود ما ناردم 2 3 fois وكنا ونديفاغ سوا سوا كان ويستسمير ما امانه في كيلتو بعدا ونديفاغ يفسي خاطر سكسو تاسيل تتكلخ ما يروح حاول كوار ما مزوارو يروح حاول هي قصدها مشي طاح كان la première fois اتجم ديك ستاغارتي وكن ما طارد من la deuxième fois ونديفاغ سوا سوا كان voilà تخممو كاكاكي غامثقوبت وذي سوا rapide نكون كي نخدم ترى ما سكسو ما سكسو تاسيل تنخدم إذا كتامورث ويتس rapidement ويتفغد الشكيل. حبيباتي هنايا ما لازمش ترمولو الماء بزاف، لازم تديرولو غير بشوية خاطر سكسو تاسيلت ولا هذا البركوكس ما يحبش نرمولو الماء على خطره، لازم نعاودو هذا الخطرة مرتين او 3 باش يجيكم بنين. هنايا راني نحي كامل في هذوك الحمص والشعير واللوبيا باش يقطروا ونديروهم للكسكس. bien sûr كي طاب هذاك اللحم ولا الدجاج نحيناه باش يبرد. ذاكي ثورا الطوني كويار يسو سكسوني روح نروح تروح ديوستي وتكس les légumes الساكني الحمصني اللوفياني كذيردنني ايوا كنا قدرا au même temps داغني سميس تكسد ال poulet ني وكني يفتي لا داخل تاسيلت ويسقيا كي غادي فور فلاس فورو غنكارو اكو بغي هذا ونديني غوستو 30 ملايين ارتي ملايين اذ بوتا خاطر ملايين يستك كنقارنين سخياض سكسو تاسيلت يستك يحو سكسو تاسيلت. هنايا كيف المرة الثانية راني نعاود له في واسمو في الكرة مرة في المرة الثانية باش يطيب خلاص. هنايا ولا رطب ولا ما يسحقش الماء، نفورو التفويره الاخيرة ونخليه يطيب. داكا ما كتباي ما فرد ما غار ما نكارو ايوا كني في تنهكيا وفي نسرفيا وتوي ما كاين نسوج. حبيباتي هنايا ما تنساوش البيض خاطرش ما وريت لكمش هذاك المقطع، ما تنساوش البيض ديروه يتغلى البيض خاطرش الكسكس هذا يتماشى مع البيض المغلي. هنايا كي شرب هذاك الماء من الخطرة الثانية نحطو في الكسكاس باش يتفور للخطره خلاص للخطره الاخيرة. خلاص هنايا قريب يوجد الكسكس تاعنا. خرج بنين خرج ما شاء الله. نتمنى تجربوه بهذه الطريقة وترجعوا لي بالاخبار. اثاني هي سكسونا غاريختي وكنا ذي فورا فورو غنكارو بعد ثلا غتوايي ما مكان نخبي خاطر داكي كل يوم مكي تيدي تخبي كيني رجوت وتوايي امكي تيدي نتخبي نكوني هذاكيا ذي ثمورتنا. ذاكي ثورها نتمرا دوك سكسوني غير داخل الجفنه وبعد الدماغ سميس اللوفيان الحمصني وكلي وكاع نكسا de côté وسط نخيضه غا ما كتوايي ما ستراغ كان كرا كرا وكنا maîtriser la quantité ني خاطر غا فداني اثغيفن هي قد ترام كان كرا كرا ونديني غيا قاد قدرة نطري انا ماشي ددون ومان ما دان دومان او نديفاغ ديركتي voilà يقاد قطرن مليح سيسيناه تخيض مال كليا استلم ثي ملايين واستلزم مشي طاح ال poulet وديفاغ سكسون وانا يوجد. حبيباتي هنايا نديروا له هذوك الحبوب الجافه اللي قطرناهم نخلطوهم مع الكسكس بصح لازم يقطروا مليح ومن بعد نديروهم مع الكسكس هذاك كي يطيب وبعد نديروا له البيض وشوية دجاج مقطع باش هكذا يجيكم بنين ما شاء الله. هنايا راني نقص للجفنه الاخرى باش نديروا له زيت الزيتون. احنايا هذاك الكسكس يتماشى مليح مع زيت الزيتون ونخلطوه مليح كما قلت لكم. نديروا له شوية بيض ونديروا له دجاج مفتت ويجي روعه. نتمنى كامل تجربوا هذا الوصفة وتعجبكم. امشي وندني غذاكي ثورا غثن سنقصاد كرا غا الجفنه خاطر سالي غا زيت الزمور خبيات كاين نفطر اري غاس زيت الزموري وانا كنت سنقصا وسنرثي ملايين تفتيين وسنانو شوية ال poulet ودي فاغ ال plat نا غيوجد ان شاء الله. سلامة كان ما تبضم دار ذاكي غير كان جامني غدا كل les partages كل les commentaires نونا يساين ال moral ويساين la vidéo وكنا تروح من بعيد وتسيا خاطر vrai la vidéo كي تروح من بعيد وكني les traditions كنقارن هذا النار نيت وروح من بعيد. ذاكي ثورا هنا كتواي مني غاوند نكوني كيني ذا رابي ترابي غير كيني غاد فرق توك ثملايين نيا ايوا كان كل يوم ذيا الحقيس ماشي وين يدمن ما يذن تو زما ما إذا نكزوم فوالا واش تدوه ملالت واش تدو يارا هكا كتضمن بلي كوين يعمران نادي سيدو الحقيس سيت ملايين او ميم طون ذا ني غد اسنفت ايا زيد كمية la vidéo ني غاوندي تاس j'aime تاس commentaire اي ديساين la vidéo ياكي. حبيباتي لا وصلتوا لهنايا ما تنساونيش بال j'aime، ما تنساونيش بال commentaire اللي يطلع لي la vidéo وتروح بعيد. هنايا رابيت البيض، كما راكم تشوفوا بدينا نفتتو مع le style هذاك الدجاج، باش هكذا كي نعمرو ولا كي كل واحد كي يدي حقه كل حاجة يدو شوية منها. هذا الطبق تقليدي بنين بالبزاف، نتمنى تجربوه باش هكذا الاطباق التقليدية تاعنا يولوا وما ينقرضوش كما يقولوا. حنايا من عشاق سكسو تاسيلت، كل في الافراح تاعنا ما نستغناوش عليها خاطرش طبق رائع ولذيذ. اثاني هي ال plat قريبه ذي يوجد ذاكي غني غدا كتما كان كتيوستي ولا بولينيا حمي غير شيخه كنسوفوس نتحمية نبيه كاكيا باش وكنا ديفا تي morceaux تين مشطاح وتفغد كي كستاس كي دي تبان يشبح ال plat كاس نفك الشباحة واس نفك القيمة غير ال plat بوساقية. ان شاء الله يا ربي يعجبكم وين السقضة غادي يسمح شهيركم ديال الجنة. كنقارن سيت تزيد ميم كون هيك خامل وين يسقضنا هي ديسية خاطر ماشي ذا الحاجة وارن او نديني ان شاء الله هادو غاينو كل plat غير زدات ود النرنين ود فلالين ان شاء الله. حبيباتي كملوا la vidéo حتى تشوفوا الطبق واجد. نقول لكم شهيتكم في الجنة. نتمنى برك ما تنساونيش وما تبخلونيش بال j'aime وال commentaire كما قلت لكم، باش هكذا كولا تطلع وت avancer للقدام وتجيب لكم غير جديد. نقول لكم خليتكم مع هذا الطبق الرائع والتقليدي القبائلي. نقول لكم نقول ربي يدوم الفرح، يدوم المحبة ما بيناتنا ويلم شملنا. ونقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اديني ثلث ثقرا la vidéo ال plat قريبه ذي يوجد اديني ال plat ياكي الفروح ان شاء الله. هذه يسدو ربي الفروحنا، هذه يسدو ربي المحبة كاعنا وهذه سمية يا ربي كنقارنو لا فارقنا كنقارن ان شاء الله يا ربي كنقارن سويني هنا غادي تسميين او ندير كمية la vidéo متقرا يتتا كنسجل مكدو commentaire جيركم ديال هنا جيركم ديال ولويث جيركم ديال امان على فيديو ديالتنا ان شاء الله. مي بوحدي.